حبيبي، بيها مجال سؤال؟ نعم، تفضل. اختك ويا كم واحد مكبله؟ اقدر اقول لك كم واحد، هذا واحد وهاي اثنين وهاي ثلاثه. لحظة لحظة اخوي، لحظة اخوي، والله مقلب اخوي، والله مقلب، مقلب اخوي، مقلب، مقلب والله، مقلب والله. السؤال هذا. مقلب اخوي، مقلب اخوي. طبعا نعتذر من اخونا حسين، اعتذرت قبل. وهسه ويانا ذو الفقار وراح نسأله سؤال مجددا. اخوي الغالي، اختك ويا كم واحد مكبله؟ شنو السؤال؟ بس لحظه، سؤال هو. اسال. سؤال، ايش بيك؟ عادي كنت اعراض عالم. العالم كل اخواتك. عيب، كعدل عندك خواتك. اخوي، العالم عيب. عالم، ما عندي خوات. عيب. عندي خوات. عندي خواتي، احترم نفسك. اخوي، بس لحظه. احترم بس نفسك. لحظة لحظه. احترم نفسك دا أقول لك. لحظة ثواني. احترم نفسك دا أقول لك. لحظة، لحظة. احترم نفسك. مقلب. مقلب. شو شغال؟ مقلب والله والله. احترم نفسك، شو شغال؟ مقلب مقلب مقلب، اعذرني قلبي ذو الفقار، انا اسف. عيب، عرض عالم. لا حبيبي، اعذرني قلبي، اعذرني قلبي حبيبي. اعطيني بوس حياتي، ننشر حياتي، ننشر لا. انشر يا ورجعنا وياكم من جديد، ويانا اخونا ماهر. سامح. حبيبي، راح اسالك كم سؤال. السؤال الاول هو، حبيبي، اختك ويا كم واحد مكبله؟ شنو؟ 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 اختك ويا كم واحد مكبله؟ انت ما تستحي على هذا السؤال؟ بس اختك ويا كم واحد مكبله حبيبي؟ شنو هذا السؤال حبيبي؟ بس لحظة لحظه، بس. شنو السؤال؟ ادري، مو بس قصة، لحظة. لا، هي بس قصة لحظة. احترام. لحظة لحظة. بس. شنو؟ انا حبيبي، ممنون منك انا، اشكرك حبيبي، انشر حبيبي. عيوني، انشر، بس احنا نحب انه ننشر له انه فقره حلوة وبرنامج حلو، واتمنى يعني لما تيجي هيك صفة واحدة اكيد يتعصب. صحيح، احنا معذرة شباب. لا، رجعنا وياكم مجددا، ويانا اخونا محمد حبيبي. حبيبي، راح اسالك سؤال. جواب حبيبي. اختك ويا كم واحد مكبله؟ شنو؟ اختك اي. ويا كم واحد مكبله؟ لا، لحظة لحظة اخوي، لحظة بس. اخوي، لحظة بس، مقلب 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 اخوي، مقلب والله، مقلب اخوي. اعذرني قلبي، اعذرني حياتي، اعطيني بوسه بس بعد لا تعيد. ننشر لا، على كيف اخوي، ننشر حبيبي، تسلم قلبي، اشكرك. هلا بيك صديقي، شو اخبارك؟ هلا. بيها مجال سؤال قلبي؟ اي جواب. شو تباوع؟ بس سؤال يعني. اي جواب، يلا احكي، مو عندي شغل. اختك ايش بيه؟ ويا كم واحد مكبله؟ ما تستحي بابا؟ بس لحظة لحظه. ما تستحي؟ سؤال هو سؤال، جاوب. انت ما تستحي؟ بس انت ما شنو تعرف بيها؟ السؤال هذا؟ ما تعرف بيها اخوي؟ ما تعرف بيها اخوي؟ ما تعرف بيها اخوي؟ شنو ما بس لحظة لحظة. بابا، ما تستحي؟ بس لحظة اخوي، بس. اجيب. بس لحظة اخوي، لحظة اخوي، لحظة لحظة لحظه، مقلب اخوي. شيل. اعذرني قلبي، اعذرني حياتي، حبيبي الغالي، تسلم. اختك. يا ستار، ايش بيه؟ يا ستار، ايش بيه؟ ايش بيه؟ ايش بيه؟ يا ستار، ايش بيه؟ والله صراحة أنا ما عندي خوات، يعني أنا ما عندك خوات؟ ما. شيلوا كاميراتكم وروحوا من. حبيبي، سؤال اريد اساله. اختك نعم. ويا كم واحد مكبله؟ شنو السؤال هذا؟ السؤال هو، بس لحظة. ولا واحد، انت شنو تسالني بهذا السؤال؟ بس سؤال يعني، جاوبني. وانت شنو تسالني هذا السؤال؟ انت ما تعرف ويا كم واحد؟ ما مكبله اصلا، لا اصلا، لا اصلا. ايش مدري؟ شل. بس لحظة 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 لحظة، بس لحظة اخوي. اسال، يلا كمل. لا لا، لحظة، بس جاوبني، اختك ويا كم واحد؟ ما مكبله. لحظة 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 لحظة، مقلب مقلب والله، مقلب والله، مقلب حياتي، مقلب مقلب. اعذرنا قلبي، اعذرني قلبي، مقلب حياتي، اعذرني قلبي. اعطيني بوسه، بيع لو من بيع. حبيبي حبيبي الغالي. سجاد سجاد حبيبي، راح اسالك سؤال بسيط وسهل. جواب حبيب قلبي. اختك ويا كم واحد مكبله؟ والله يا هواي. كم واحد يعني؟ خير من الله، يعني البنات من يتلقن، خير من الله حبيبي، الصراحة حلوة. كذابات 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 كذابات. مجددا رجعنا ويا اخونا حبيبي، الاسم بالخير؟ مهيمن حبيبي. اخويا، بس سؤال. جواب. اختك ويا كم واحد مكبله؟ شلون؟ اختك ويا كم واحد مكبله؟ انت مين تعرف اختي؟ بس سؤال يعني اخوي. انت مين تعرف؟ بس لحظه، سؤال سؤالي هو. تعرف انت مين تعرف؟ سؤال بس قلبي، لحظه، لا بس لحظه. انت مين تعرف؟ لحظه، تفاهم تفاهم يا ابو مغلب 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 والله مغلب مغلب خرب عمي مغلب. حبيبي اعذرني قلبي، اعذرني حبيبي من شردان حبيبي، ممنون منك. جديد ويانا اخويا حمودي. حبيبي. حمودي، راح نسالك سؤال. عيد دلل. شو اسم امك؟ ايش عليك انت؟ شو اسم امك؟ دا اسالك سؤال. ايش عليك انت؟ شنو السؤال هذا؟ بس اسم امك. ايش عليك انت اخوي؟ انت ايش عليك؟ امك شو اسمها اخوي؟ حبيبي، انت ايش عليك؟ اسمه اريد منين اتزوج. تعرف؟ ابوك عايش؟ شنو تضرب؟ اخوي بس لحظه لحظه لحظه، فاهم اخوي؟ لا، ما تفهم ما تفهم. لحظه اخوي، لحظه. مغلب مغلب. مغلب حبيبي، اعذرني حبيبي. لا قلبي، لا عادي. ننشر حبيبي، حبيبي الغالي، ممنون منك. ممنونين. حبيبي، هلا بيك، تسلم.